الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله الطيبين الطاهرين. أحبتي الأعزاء، حياكم الله مشاهدين قناة الإمام الصادق عليه السلام. نرحب بكم في حلقة جديدة من برنامج المنار وثورة الأحرار. وصلنا وإياكم في الحلقات السابقة إلى المستوى الثاني. الجانب الثاني الذي قلناه في هذه الحلقة جانب الحزن والألم بما أصاب الحسين عليه السلام وأهل بيته وأصحابه ونسائه من بلاء وقتل وتشريد وسبي وإذلال، وهي حادثة بمجموعة تعتبر أعظم ما وقع من البلاء الدنيوي على أي مجموعة أخرى من البشر خلال ما مر به التاريخ البشري الطويل. ومن هنا كان رد فعلها المساوي أعظم وأجل من كل حادثة أخرى في العالم، مماثلة أو غير مماثلة. ومن هنا أحبتي الأعزاء قال الشاعر: وفجائع الأيام تبقى فترة وتزول وهي إلى القيامة باقية. وكلا هذين الجانبين المشار إليهما في حادثة الحسين عليه السلام، ويحتوي كل منهما على نقطة قوة ونقطة ضعف ينبغي أن نلاحظهما لكي نعرف القيمة الحقيقية لكل منهما أولا، ولماذا اختير الجانب الثاني المأساوي في هذا الصدد. ولكن نقطة قوة في أحدهما يقابلها نقطة ضعف في الجانب الآخر. فنقطة القوة في الجانب الأول هي كونه جانبا أخرويا محضا، تقابله النقطة في الجانب الآخر وهو كونه جانبا دنيويا، لوضوح أن البلاء الذي عاناه الحسين عليه السلام ومن معه بلاء دنيوي خالص لا يشوبه بلاء أخروي إطلاقا، بل له في الآخرة أعلى المقامات وأرفع الدرجات. ونقطة القوة في الجانب الثاني كونه سببا لتربية المجتمع، وهذا مهم جدا، لتربية المجتمع تربية صالحة ومؤكدة أكثر من الجانب الأول بكثير. ذلك المجتمع المتربي في حالاته الاعتيادية على العواطف الشخصية والأسرية والدنيوية عموما. إذن فالمصلحة توجيه هذه العواطف إلى وجهة صالحة ومربية. فكما يبكي المؤمن على والده أو ولده فليبكي على الحسين عليه السلام وأصحابه لينال في الآخرة ثوابا ويقيم للدين شعائر. ومن هنا يكون توجيه البكاء والحزن للمؤمن نحو الدين ونتائجه الطيبة أكثر بكثير مما يوجه الفرح والاستبشار المشار إليه في الجانب الأول. مضافا إلى أن الفهم العام لأي شيء بما فيه واقعة الحسين عليه السلام إنما هو ظاهرها الدنيوي وليس واقعها الأخروي، فكان من الأفضل توجيه الناس إلى ما يفهمون والاستفادة لهم بمقدار ما يدركون. ومن هنا ورد عن الشريعة المقدسة وقادتها الأوائل بشكل متواتر لا يقبل الشك الحث على البكاء أو الحث على بكاء الحسين عليه السلام وحادثته المروعة. وكان عليه السلام في ذلك ومناقشة يقصد مخلص أو مغرض ناشئ من خطأ فاحش لا يغتفر. فمن أمثلة ما ورد أن النبي صلى الله عليه وآله بكى على الحسين عند ولادته، وإن أمير المؤمنين عليه السلام ذكر واقعة الطف
وإنه نظر إلى كف ولده العباس أو كفي ولده العباس عليه السلام، وتنبأ بأنهما يقطعان في تلك الواقعة. وإن الإمام الحسين عليه السلام حين كان على فراش الموت مسموما سمع أخاه الحسين يبكي عليه السلام، الحسن أقصد، الإمام الحسن صلوات الله عليه حين كان على فراش الموت مسموما سمع أخاه الحسين يبكي عليه، فقال له: أتبكي علي أم أنا أبكي عليك؟ لا يوم كيومك يا أبا عبد الله، فإن لك يوما عظيما من هذا اليوم. وأما الإمام زين العابدين علي بن الحسين عليه السلام فقد أصبح أحد البكائين الخمسة من البشر، وهم آدم ويعقوب ويوسف والزهراء، وهو سلام الله عليهم أجمعين، وذلك لكثرة بكائه على أبيه سلام الله عليه، وفي زمن صعب كان يعيشه من حالة المطاردة والتقية، فكان لا يمكنه الدعوة إلى حق أبيه والإعلان والاهتمام به إلا بالبكاء، ومن هنا كان من البكائين حتى كان يخلط طعامه وشرابه بالدموع. وأما قصيدة علي رضوان الله عليه ابن دعو الخزاعي رضوان الله عليه التي قرأها على الإمام الرضا عليه السلام فبكى لها وجمع العلويات خلف الستار لكي يسمعن ويبكين، فهي رواية أشهر من أن تذكر. وفيها يقول دعبل: أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشط فراتي، إذا للطمت الخد فاطم عنده وأجريت دمع العين في الوجنات. وحسب ما ندرك إنه مدى تأثير البكاء في النفوس أولا، وفي الإعلام ثانيا، وفي التربية ثالثا، حصلت هناك من المعصومين عليهم السلام عدة أمور مما يقتضي التركيز عليها. منها إنه عليه السلام بكى رسول الله صلى الله عليه وآله على الحسين. ومنها أن الإمام الباقر عليه السلام كما ورد أوصى بمال يصرف من ثلثه في نوادب يندبن في عرفة عند الحج 10 سنوات. ومنها إن نساء الحسين عليه السلام من قريبات وبعيدات بقين على حالة الحزن والبكاء المتواصل وترك الراحة والهدوء عدة سنوات، حتى حصلت حركة المختار الثقفي الذي حاول قتل المعتدين من قتلة الحسين عليه السلام وأصحابه في الطف. ومنها إن الدعاء الموسوم بالندبة إنما هو إشعار للنفس بالحزن العميق لغيبة الإمام المنتظر عجل الله فرجه. فلماذا الحزن إذا كان في غيبته حكمة إلهية وتسبيب لانتصار يوم الظهور؟ وما ذلك إلا أن البكاء شكل من أشكال التربية وشكل من أشكال الإعلام. ولنسمع فيما يلي فقرات من دعاء الندبة هذا لنجد التركيز فيه على الحزن العميق. ليت شعري، يقول في الدعاء: ليت شعري أين استقر بك النوى، بل أي أرض تقلك أو ثرى أبرضواء أو غيرها أم ذي طوى، عزيز علي أن أرى الخلق ولا ترى، ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى، عزيز علي أن تحيط بك دوني البلوى، ولا ينال مني ضجيج ولا شكوى، هل من معين فأطيل معه العويل والبكاء. لاحظوا، هل من معين فأطيل معه العويل والبكاء، هل من جزوع فأساعد جزعه إذا خلا، هل قذيت عين فساعدتها عيني على القذى،
هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى؟ هل يتصل يومنا منك بغده فنحظى؟ إلى آخر الدعاء، إلى آخر الدعاء هذا. وإن شاء الله نذكر المزيد من الإيضاح عن هذه الفكرة. فإذا أحبتي الأعزاء، هذه الأهداف التي بيناها، قسم أخذناها من كلام الحسين وقسم أخذناها من بعض الروايات. الآن إن شاء الله نتكلم في الهدف التاسع والهدف العاشر عن ما فعل الحسين في عرصة كربلاء. وما فعله الحسين عليه السلام وما فعله الحسين في عرصة كربلاء عليه السلام هذا واضح جدا، لأنه منطلق قرآني. الأول من أهداف الإمام الحسين، التاسع من أهداف الإمام الحسين هو المساواة. الإمام الحسين كان ينظر إلى الأصحاب في واقعة كربلاء بنظرة واحدة، حيث ينظر إلى علي الأكبر بنظرة واحدة، وينظر إلى جون مولى أبا ذر بنظرة واحدة. ولنضرب لك مثلا في عرصة كربلاء، الحسين صلوات الله عليه عندما استشهد علي الأكبر، جاء الحسين عليه السلام فوضع خده على خد ماذا؟ علي الأكبر، وهو عزيز الحسين. ثم بعد ذلك وضع الحسين خده على خد ماذا؟ جون مولى أبا ذر. فإذا الحسين كان ينظر بهدف ماذا؟ النظرة الواحدة، نظرة الإيمان، ينظر إلى علي وينظر إلى جون ولا يفرق بينهما. وهذا منطلق قرآني، لأنه أكرمكم عند الله أتقاكم. وواقعا كلاهما، جون وعلي الأكبر، كلاهما من الأتقياء، وكلاهما من الذين التحقوا بركب الحسين. فإذا هذا الفعل الذي قام به الإمام الحسين هو في حد ذاته درس، وهذا الدرس لا يقتصر على أنه درس شخصي، وإنما درس لعامة البشرية. هذا درس عام، وهذا هدف عام من أهداف الحسين، بأن القائد الرباني، القائد الإلهي الذي هو صلوات الله عليه ورثة النبي المصطفى، والذي يتمثل به ذلك النور الإلهي، تراه ينظر بعين القرآن الكريم. فإذا أحبتي الأعزاء، المساواة بين الناس كان ينظر إليها الإمام الحسين صلوات الله عليه، وهذا درس عبر عنه الإمام الحسين إلى الأجيال كافة بنظر المساواة وعدم التفرقة بين هذا وبين ذاك. أحبتي الأعزاء، هذا ما يسمح به وقت البرنامج. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.